مرحبا، رح فرجيكم بهالفيديو انه حبوب الاجهاض متوفرة بلبنان للأسف بدون وصفة حكيم تحت عنوان نيرليفو. هلا رح فوت على صيدلية وفرجيكم بعيونكم. مرحبا، كيفك؟ عندك حبوب منع حمل؟ حبوب منع حمل عندك؟ كذا نوع هني، شو بدك؟ هلا بعطيك انا على ذوقي. يعني اول مرة مبلشة عم تعيد شو؟ يعني معقول يكون في حبل صار؟ انتبه، معقول يكون في حبل ما بقى تنفع، ما هيك بيحسدون هن. كيف؟ يعني صار في rapport. انا خايف ما يكون انه في شيء من بعد هيك شيء كم جمعة يعني. لا كم جمعة لا، في وحدة le lendemain يعني. في عندك lendemain؟ ايه يمكن موجودة نورليفو. قد ايه حق؟ عندك نورليفو؟ ايه. هاي قالوا لي عنها. ايه ايه. عندك قد ايه حقها؟ lendemain يلا. قد ايه حقها؟ يلا شوف. هودي عم ينطلبوا كثير. ها؟ نورليفو حقها 14000. أربع حب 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 حبة واحدة. حبة واحدة 14000؟ يا زلمة. مرحبا، عندك شيء منع حبوب منع حمل؟ شو اسمه؟ الو، ايه لك اي حبوب شو اسمها هاي؟ lendemain؟ بدنا ال pilule du lendemain. شو اسمها؟ نورليفو. عندك نورليفو؟ نورليفو بدها؟ نورليفو اسمها؟ ايوه يمكن اسمها نورليفو. الو، ايه شوف قد ايه حقها، قد ايه، فرجيني هاي هي. قد ايه حقها؟ قد ايه حقها؟ حقها 15750. 15750. في عندك شيء أقوى منها؟ لا ما في. جيبها؟ طيب شو بدي روح؟ شو بعد شوي؟ ايه طيب، طب هلا بلكي برجع بعد مشوار نسيمك. طيب شو بعرفني؟ معقولة، معقول راح يمحوا لبنان، راح يمحوا لبنان والمسيحية. ايه لا ما انت هلا بنشوف. خلصت قبل شوي شغلي وجاي. ايه هلا بسأله. ايه bonjour، كيفك؟ هيدا اللي كان ناقصك من ايه؟ ايه تكي بس. عندك شو اسمها demoiselle هيدي؟ النورليفو. ايه في قد ايه حقها؟ النورليفو رح شوف لك. هي شو هيدي الحبة؟ هي حبة لتقوية الهرمون، بتقوي الهرمونات. ايه شو بتعمل؟ بتخلي يصير في règles، يعني بتصير تجي règles إذا كان هي فيها فيها تمنع، بتمنع الحبل أو شيء. بتمنع الحبل؟ ايه ايه إذا بتمنع الحبل. إيه متى كيف يعني أنا؟ إذا ما لها زمان عاملة rapport أو شيء. إيه بدها وصفة حكيم شيء؟ لا مش ضروري. مش ضروري، ما بدهاش وصفة حكيم. ايه وقديش حقها؟ حقها رح امسكها فيها. ايه. طيب بتعمل شيء؟ خليك تشوفها على الكمبيوتر. بتعمل شيء نزيف؟ لا لا ابدا. هي شو هي، هرمونات يعني؟ هرمونات. إيه، شو نوعها؟ حقها 15800، 15000. 16000. طيب 15600، 600 دولار. 15600 دولار حقها. تعمل لك اياها على الضمان؟ دولار، لا، 15600 ليرة. ايه نازلة على الضمان. إيه. جابوها جديد ونازلة على الضمان. بدها تسأل الحكيم إذا بتضر، بدها تسأل الحكيم إذا بتعمل شيء. إيه، بتسأل الحكيم إذا بتعمل شيء سرطان أو شيء هيك بالدم أو بتعمل شيء سرطان؟ لا لا أكيد لا. سرطان بالصدر؟ قال لا ما بتعمل شيء جلطة؟ لا ما بتعمل شيء، ما بتأثر على شيء أبدا. قال لا ما بتأثر. بدك تسأل الحكيم قبل؟ إذا بتحبيها. إيه ونازلة على الضمان. ما بعدين جيبيهم. طيب طيب. جيبيهم بس مع بعضهم. بشتريها هلا ولا بعدين؟ انتوا لأي ساعة بتفتحوا؟ نحن ل 8:30. ل 8:30. 9 إلا ربع هيك شيء. طيب طيب. 8:30 9. انه ما فيها ما بتضر يعني بشيء؟ بتمنع، بتعمل شيء اجهاض؟ ايه هي بتعمل اجهاض، الحبة بتعمل اجهاض. انه اذا في طفل يعني انه اذا اول ما اذا بجديد ايه؟ بتعمل اجهاض. قال بتعمل اجهاض. شو؟ الاجهاض جريمة؟ شو بعرفني انا، عم بتقلي هيك المرة بتعمل اجهاض. ما بعرف، بدك تسأل الحكيم او تسأل ابونا. تسأل ابونا، تسأل ابونا شيء؟ تسأل ابو ايه اكيد افضل تسأل ابونا وتسأل حكيمة وتاخذ رأيهم. طب وليش عم بيبيعوها؟ شو بعرفني ليش تسأليهم انت؟ اذا بتعمل اجهاض وجريمة. شوف شوف شوف. طيب okay طيب، merci madame، merci.